بمشي وراك العمر ما بتعب. وئام عطالله، هالصوت الحلو. بال 2016 لفت الانظار وئام عطالله لموهبته بعد ما نجحت اغنيته يا دموعي. وئام عطالله بيقدم اغنية جديدة، بنتعرف على تفاصيلها. مرحبا وئام. حبيبي شادي، كيف حالك؟ الله يسعدك، مشتاق لك والله. محظوظ قلبي بتقول؟ محظوظ قلبي، موضوع محظوظ قلبي قصة كبيرة من كلمات الشاعر صلاح بلول والحان الفنان القدير احمد بركات وتوزيع معين شعيب، طبعا نوجه لهم تحية. اكيد. من وين الفنانين؟ من لبنان. ومن عنا طبعا معين شعيب. انا بتذكر التقينا انا وياك قبل 3-4 سنين وكنت بعدك صغير بالعمر، بس كنت ناجح ومكسر الدنيا مع اغنية كمان هيك حلوة درامية. خفت يتغير الصوت؟ اكيد الصوت طبعا، بس ما تغير، صار احلى الحمد لله. انت بهالفترة هاي كمان ب3 سنين قدمت كتير اغاني، يعني كل سنة كنت تقدم لك اغنية. اكيد اكيد. احكي لي هالفترة هاي كيف عم بتعيش الفنية وشو تخطيطاتك؟ انا مع اغنيتي محظوظ قلبي سجلتها من قبل 5 اشهر وصورت الكليب وجاهزة من 5 اشهر. طبعا اجى الوباء علينا وما قدرنا ننزل، الناس كانت كلها مشغولة. إيه، صورتها بحيفا؟ وين هالمناظر الحلوة هاي؟ بحيفا مع صالح دقسي، وكان قاسم عمري كمان مصور. وكيف ردود الفعل عليها؟ الحمد لله، يوم يوم عم بتزيد تفاعل ومشاهدات، وبنقول يا رب. صار 4 ايام نازله ويوم عم بتزيد، الناس مبسوطة كثير. حلو. الحمد لله. وئام، بدنا نحكي شوي كمان على الاغاني اللي قدمتها، يعني شو اللون اللي انت بتحب تقدمه للناس؟ شفنا انه بتقدم اغاني درامية، بتقدم اغاني ايقاعيه كمان زي ما تزعل أكيد. مني. اكيد، ما تزعل مني ويا دموعي كانت slow وحزين. صح. وقدمت موال، ولسه محظوظ قلبي، وعندي كم cover. شفنا هيك اغاني بحبها سجلتها. لاحظت انك بتحب فضل شاكر، تجدد له اغاني. بحب فضل، بحب الكل. وعلي صابر. علي صابر قصة كبيرة. علي ملحن مخيف، والكلمات والالحان عنده بتمس في القلب وفي الصميم. شو حابب تحقق بعد؟ اوصل صوتي وكل اغاني للجمهور، للعالم العربي، وتحب اكيد. نسمع طبعا الاغنية الجديدة محظوظ قلبي. شو رايك نسمع نسختك من اغنية علي صابر كونك بتحبه؟ بنسمع ما في مشكلة، بنسمع. يلا بنسمع هالاغنيتين. بتحب تقول كلمة للمستمعين عم يسمعونا؟ بحب اقول لهم انا قدمت اغنية من عمل متكامل، من كلام للحن لتوزيع، وان شاء الله تعجبكم يا رب. انا فهمت انه انت مستعجل، عندك شغل صح؟ اكيد. شو بتشتغل؟ تسجيل. طيب؟ تسجيل. مش شغل. لا تسجيل. حلو. طب شو بدك تسجل؟ احكي لنا. هاي خليها مفاجأة. تسجل cover ولا أغنية؟ لا أغنية. أغنية جديدة. حبيبي شادي. بتعيد على المستمعين؟ كل عام وانتم بألف خير. وانت بألف خير. شكرا لوئام عطالله والنجاح. إلى اللقاء. خلينا نسمع الأغنية. محظوظ قلبي إني لقيتك وتجرأت قربت حكيتك، فرصة عمر ما قدرت ضيعها، عشتك.